أسماء الحسنى. يا الله يا الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا قهار يا جبار يا غفار يا ستار يا قهار يا جبار يا غفار يا ستار يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا أول يا آخر يا باطن يا ظاهر يا أول يا آخر يا باطن يا ظاهر يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا وكيل يا جميل يا جليل رب خليل يا وكيل يا جميل يا جليل رب خليل يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا أحد يا صمد لم يلد ولم يولد يا أحد يا صمد لم يلد ولم يولد يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا مقصود يا مشهود يا مسجود يا معبود يا مقصود يا مشهود يا مسجود يا معبود يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا الله مدد الله يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا حنان
مدد الله يا الله، مدد الله يا الله يا الله يا الله يا الله، مدد الله يا الله، مدد الله. لا إله إلا الله محمد رسول